السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الثانية بكالوريا باركور انترناسيونال، يعني الخيار الفرنسي. إن شاء الله في هاد لا سيونس غادي نشوفو كيفاش نديرو لا ديتيرميناسيون دو لا ديريفي دون فونكسيون. La dérivation elle est très importante في لي فونكسيون، سورتو ملي تنبغيو نلقاو لي فارياسيون ديال هذيك الفونكسيون، يعني فوقاش تكون كرواسونت، فوقاش تكون سا فو دير لا مونوتوني دو فاسون جينيرال. دونك غنعطي واحد المجموعه ديال القواعد بلي زيكزومبل. داكوغ، دونك ناخذ القاعده الاولى اللي خصنا نعرفو انه الاشتقاق لا ديريفي ديال واحد العدد اللي ترمزوا له بهذا الشكل بريم كوم سا، لا ديريفي ديال واحد نومبر غيال كيف ما بغا يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف توجور ايكالا زيرو. La dérivée de 5, 0. La dérivée de racine 3, 0. La dérivée de 1 sur 3, 0. Un nombre réel, la dérivée de 0. Très bien. قاعدة أخرى تانية نعرفوها، la dérivée ديال واحد nombre réel multiplié par x. Toujours si ce nombre réel L. نعطي exemple, la dérivée ديال 5x c'est 5, la dérivée ديال 6x c'est 6, etc. تيكون شي عدد مضروب في x، لا ديريفي ديال هاد البرودوي راه سي هو هداك العدد اللي تيكون تمايا. داكوغ، لا ديريفي ديال x سي كوا؟ هنا راه بحال عندنا 1 x، دونك يعني بحال عندنا واحد الكا بارتيكولي من هاد القاعده هادي. دونك شنو تكون عندنا؟ سي 1. بحال عندنا واحد x، لا ديريفي ديال واحد x راه سي 1. دونك نعقل على هادي الله يرضي عليكم. La dérivée de x toujours c'est 1. Voilà. ندوزو لقاعدة أخرى خصنا نكونو عارفينها. La dérivée de x à la puissance n c'est quoi؟ هادي خصنا نكون حافظها. تنشد هاد n اللي تيكون ان انتي ناتوريل ou bien un anti relatif ولا de façon générale un nombre de façon générale un nombre rationnel. واخا يكون عندنا فيه الفراكسيون هنا الفوق، شو يكون هاد ليكسبوزون سو فورم دون فراكسيون، القاعده ديما تتبقى صحيحه. كنشد هاد لو نومبر اللي هو ان تنكتبو سور لين و تندير اكس على بويسونس هاد العدد تنقص منه واحد ان موان زان. غنعطي دي زيكزومبل. اكس على بويسونس 4 الا درنا لا ديريفاسيون اكس على بويسونس 4 هاد 4 تنكتبو سور لين وكندير اكس على بويسونس 4 نقص منه واحد، دونك اكس على بويسونس 3. وهادشي خصو يتحفظ. داكوغ، إلا افترضنا عندنا U بلس V وبغيت ندير لا ديريفاسيون بواحد لا صوم، لا ديريفاسيون تيكون عندنا صوم، هاد لا ديريفي تنفرقوها غير على هادي سي U بريم بلس V بريم. داكوغ، نعطي اكزومبل على هادي. نقدر مثلا شي فونكسيون تكون عندنا دايره بحال هكا. نزيد واحد القاعده اخرى هنا اللي نعطي هاد الاكزومبل. إلا كان عندنا واحد العدد مضروب في واحد الفونكسيون سميها U، هاد U هنايا و V سو سون دو فونكسيون. فين ما نكتب هنا في هاد لا سيونس U ولا V، U و V راه توجور راني تنهضر على دي فونكسيون. داكوغ، إلا نشتق واحد العدد ان نومبر غيال نسميه لاندا، هاد العدد تنقراو لاندا هاد الرمز هذا. فوالا، واحد العدد مضروب في واحد الدالة اللي تيكون فيها X، إلا بغينا نشتقو هنا الله يرضي عليكم هاد العدد عندنا الحق نخرجوه برا، ندير غير لا ديريفي ديال U. القاعدة هادي عندنا نعقلو عليها. داكوغ، غنحاول كاع هاد القواعد اللي شفت هنايا نوظفهم باش نجاوب على لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون هادي. نعطي باغ اكزومبل x بلس 4 موان 3x au carré plus 6x plus racine 5. بغيت ندير لا ديريفي هنايا بريم اف بريم شنو تتساوي x على بويسونس 4 موان 3x au carré plus 6x plus racine لو تو بريم. هنا عندي لاصو، هنا هذا ممكن نعتبرها فونكسيون، هذه فونكسيون، هذه فونكسيون، يعني هاد لا ديريفي تدخل على هادو كاملين. غنمشي ندير لا ديريفي ديال x على بويسونس 4 نطبق هاد القاعده هادي. دونك شنو نجي نكتب سي 4 x على بويسونس 3 لانه 4 نقص منه واحد. كندوز عاوتاني هنايا هاد موان نخليها في بلاصه ندير لا ديريفي ديال هادشي. هنا عندنا عدد مضروب في اكس وكا، يعني بحال عندنا عدد مضروب في فونكسيون. طبقوا هاد القاعده هادي.
هاد العدد اللي غنديرو اللي مضروب في هاد الفونكسيون باش نديرو لا ديريف ديال هاد العدد تنخرجو برا هناك. هاد 3 ما نقربش لهنا نخرجها برا وندير لا ديريفي ديال اكس او كاري. شنو هي لا ديريفي ديال اكس او كاري؟ راه هي 2 فوا اكس على بويسونس 1 ça veut dire 12 اكس. غتولي عندي 3 فوا 12 اكس. شحال 3 فوا 12 اكس؟ ديريكتومون نكتبها هي 6 اكس. لا ديريفي ديال اكس او كاري هي 12 اكس و 12 اكس مضروبه فيها 3 راه هي 6 اكس بلس لا ديريفي ديال 6 فوا اكس. لا ديريفي ديال هادي طبقوا هاد القاعده ال فوا اكس. لا ديريفي ديال ال اكس راه هي هاد العدد هذا. دونك لا ديريفي ديال 6 اكس هي هاد العدد اللي هو 6. لا ديريفي ديال واحد النومبر هذا راسين 5 سي ان نومبر ريال. لا ديريفي ديال نومبر ريال سي توجور زيرو. دونك هنا زيرو بلا ما نكتبو. وبالتالي لا ديريفي ديال لا فونكسيون اف هاهي ترمزو ليها بهاد الشكل هذا اف بريم. ها هي شنو تتساوي. داكوغ. غادي نمشيو عاوتاني لدوطخ ريغل اللي خصنا نحافظوهم في لا ديريفاسيون. ملي تتكون عندنا 1 سور اكس لا ديريفي ديال 1 سور اكس سي موان 1 سور اكس او كاري. تحفظ هادي. Et après la dérivée de racine x, c'est-à-dire ça c'est 1 sur 2 racines x. Je vous donne un exemple. f de x égale racine x moins 1 sur x plus x. Donc, on va dire la dérivée de la fonction f. f' de x égale racine x moins 1 sur x plus x le tout prime. La dérivée de racine x, يلا شفناه قاعدة خصنا نحفظوها. C'est 1 sur 2 racine x. La dérivée ديال 1 sur x هاد المهم بعدا نكتبها ونمشي ندير لا ديريفي ديال 1 سور اكس. هاد لا ديريفات هاد البريم تنفرقوا على هادي وهادي وهادي. يعني ندير لا ديريفي ديال هادي لا ديريفي ديال هاد دو تيرم ولا ديريفي ديال هاد. لا ديريفي ديال 1 سور اكس سي كوا؟ يلا شفناها سي موان 1 سور اكس او كاري. نكتب موان 1 سور اكس او كاري مع هاد الموان تولي بلوس. دونك il suffit d'écrire 1 sur x au carré plus la dérivée ديال x c'est exactement 1. تنكونوا درنا la réponse ديالنا. D'accord? Très bien. Maintenant, je passe à d'autres règles اللي تما خصنا نضبطوهم مزيان. ملي تتكون عندي une fonction u fois la fonction par exemple v عندنا multiplication. ملي تتكون عندنا multiplication attention ماشي بحال هنا في لا سوم شديت هاد بريم فرقتها غير على هادو بجوج درت u بريم بلس v بريم. ما نقدرش هنا نفرق هاد u بريم على u في لأن القاعدة هنا شنو تتقول ليا؟ أنا ملي تيكون عندنا برودوي بغينا نديرو ليه لا ديريفي u sachant que u est une fonction u راه فونكسيون v est une fonction. شنو تندير؟ هاد البريم تنفرق على u المرة الأولى تنخلي في حداها يعني u بريم فوا v وندير بلوس ونقلب اشتقاق هاد بريم المرة الثانية نفرق على v. واش تولي عندي u v بريم. D'accord? تحفظ هاد القاعدة. نعطي ان اكزومبل. عندي f de x égale à racine x facteur x plus 2. D'accord? بغيت ندير هنا لا ديريفي. هاهي f prime de x racine x facteur x plus 2 le tout prime. u راه هي racine x و v هي x plus 2. دونك هنا إلا بغيت ندير لا ديريفي ديال هاد البرودوي غنطبق هاد القاعدة ضروري. دونك شنو غندير؟ u بريم فوا v بلس u v بريم. u راه هي راسين x دونك غندير راسين x بريم فوا x بلس 2 يعني البريم نفرقو غير على الغاسين بعدا المرة الأولى زائد المرة الثانية نفرقو على هذا غاسين x فاكتور x بلس 2 بريم إيكال غاسين x بريم راه هي واحد على 2 غاسين x قاعدة هادي fois x plus 2 plus la dérivée de x plus 2. La dérivée de x c'est 1 ou la dérivée de 2 c'est 0. 1 plus 0 c'est 1 ou 1 multiplié par racine x ça تبقى لي غير racine x. Après هاد البرودوي هنايا انا راه عندنا برودوي هاد الفراكسيون مضروبه في اذا ندير نيميراتور فوا نيميراتور دينوميراتور فوا نيميراتور شنو تولي عندي؟ انا نكتبها هنا ديريكتومون هاد الريزولتا نكتبها هنايا تولي عندي هادي مضروبة في واحدة تولي x بلس 2
وهاد 2 racine x مضروبة في واحد اللي كاين هنا تولي عندي 2 racine x plus هاد 2 racine x. هنا تنوقف. D'accord. Je passe à d'autres règles. نشوفو متى تكون عندنا u على v. Fonction على fonction. Une fonction sur une fonction. La dérivée ديال هادي القاعدة شنو تتقول؟ عقل على القاعدة اللازم. تنشد هاد في هادي كنديرها هنا او كاري. والفوق شنو تندير؟ الاشتقاق المرة الأولى تنفرقو على هادي مضروبة في هادي، والمرة الثانية تنفرقو على هادي اللي كاينة لتحت. دونك شنو تنكتب؟ هادي اللي كاينة الفوق كنبدا بها هي الأولى u بريم في في ناقص ونقلب الاشتقاق هنا على u، المرة الثانية يكون على في u في بريم. ساهلة الأمور. هنا الاشتقاق على u يعني هاد الفونكسيون اللي كاينة هنا الفوق، والمرة الثانية الاشتقاق على هاد الفونكسيون اللي كاينة لتحت. نعطي اكزومبل f de x égale à x au carré sur x plus 3. طبقوا على هادي، دونك u راه هي x au carré و v هي هادي، دونك ها هي f prime de x شنو غتساوي؟ دونك x au carré sur x plus 3 le tout prime فوالا. طبقوا القاعدة هنايا، كنشد هادي اللي كاينة في المقام كنديرها هنايا au carré، ومن بعد منبقاش منشرهاش في جميع المراحل، منقربش نخليها هاك. والفوق غندخل الاشتقاق على هادي، ندير x au carré بريم في هادي ناقص هادي x au carré في الاشتقاق ديال هادشي اللي كاين هنايا. جو ريبيت، كندير لا ديريفي ديال هادي x au carré فوا x plus 3 موان x au carré فوا لا ديريفي ديال x plus 3. تنقول لا ديريفي بالعربية تنقولو الاشتقاق. داكوغ، لا ديريفي راه هي الاشتقاق. فوالا x plus 3 au carré، دونك غادي تبقى قلنا ما نديروش ليها ديفلوبمون. x au carré بريم. علاش هنا ما تنديروش ديفلوبمون؟ لأنه حنا على فار من بعد غادي نشوفو لا ديريفي حنا أصلا علاش تنديروها غير باش تنعرفو لو سين ديال لا ديريفي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، وهادشي تينفعنا في لا مونوطوني. هنا هادي بوزيتيف، هداك الشيء علاش خصنا نخلوها بحال ما نديروش لها ديفلوبمون. x au carré بريم راه هي 2 فوا x على بويسونس 1 راه هي x فوا x plus 3 ديك ما نقربش ليها موان لا ديريفي ديال x واحد ولا ديريفي ديال 3 0. هنا تبقى ليا هاديك ولا لا ديريفي ديالها هي واحد، واحد في x au carré تبقى هي x au carré x plus 3 au carré. هنا نحاول نديفلوبي هنايا 2x fois x c'est 2x au carré plus 2x fois 3 c'est 6x moins هاديك x au carré. غندير لا simplification x plus 3 au carré 2x au carré moins x au carré c'est x au carré plus 6x. هنايا سهلة simplification تنوقف هنايا. داكوغ، هادشي نعقل عليه الله يرضي عليكم. عندنا قاعدة أخرى تا هي نعقلو عليها 1 sur i le tout prime. La dérivée ديال 1 sur i sachant que u est une fonction c'est moins u prime sur u au carré. Je vous donne un exemple. Par exemple, si on prend la fonction f de x égale 1 sur 12x plus 5 et je veux savoir la dérivée de cette fonction. Alors tout simplement je dois appliquer donc cette règle. Je fais quoi? Alors je fais comme ça, f' de x égale 1 sur 12x plus 5 prime et j'applique cette règle. 1 voilà c'est 1 ici et u donc ici u donc c'est 2x plus 5. La fonction u هنايا راه هي 2x plus 5. Donc je vais dire moins u prime على u au carré moins la dérivée ديال هادي moins 2x plus 5 entre parenthèses ضروري prime على 2x plus 5 le tout au carré. هادي اللي كاينه لتحت نخليها بويسكو او كاري، والفوق نخلي هداك الموان نمشي ندير لا ديريفي ديال هادشي هنا. لا ديريفي ديال 2x سي 2 لا ديريفي ديال 5 سي 0 وغتبقى ليا هنا لداخل غير 2 مع هاد الموان دونك غتبقى ليا موان 2 هنا راني ساليت. داكوغ، دونك ترو فاسيل ما كاينش شي صعوبه. دابا غادي نشوفو دوطخ ريغل. Par exemple, ملي تكون عندنا لا فونكسيون comme ça racine u sachant que u est une fonction. La dérivée de la fonction الله يرضي عليك معقولة c'est u prime على 2 racine u. شتيق la dérivée ديال هادي sur 2 fois هاد la fonction اللي هي racine u. نعطي un exemple f de x égale
racine par exemple 2x plus 1. D'accord? Donc, نديرو la dérive f' de x égale quoi? Racine de 2x plus 1 le tout prime. Je fais la dérivée de 2x plus 1, il y a 2x plus 1 prime, elle a deux fois de la fonction, il y a racine de 2x plus 1. D'accord. 2 racines de 2x plus 1. La dérivée de 1 c'est 0, la dérivée de 2x c'est 2, donc la dérivée de la c'est 2. Et par la suite, il y a 2, on fait la simplification. Elle reste quoi? C'est 1 sur racine 2x plus 1. D'accord? ناخدو واحد ريغل واحدة أخرى ملي تتكون عندنا راسين ديال U d'ordre n. شنو تندير هنا؟ القاعدة نعقل عليها كنشد هاد لا فونكسيون اللي كاينة لداخل ندير لها U بريم على هاد العدد اللي كاين هنا في l'ordre كنكتبو سور لين فوا لا راسين ديال U d'ordre n مي كنزيد هنا على بويسونس هاد l'ordre تنقص منه واحد هاد l'ordre اللي كاين هنا تنقص منه واحد سي n موان 1. نعطي exemple. Prenons maintenant f de x égale racine de x plus 1 d'ordre 3. Donc f' de x égale la fonction qui est dans u en x plus 1 prime. Alors, je vais vous montrer. Comme je l'ai l'ordre 3, donc sur ligne fois racine de x plus 1 d'ordre 3, mais à la puissance quoi? L'ordre 3 تنقص منه واحد donc c'est 2. نكملو لا ديريف ديال هادشي لا ديريف ديال واحد 0 لا ديريف ديال اكس 1 دونك فوق يبقى ليا 1 وتحت تبقى ليا 3 فوا راسين ديال اكس بلس 1 دوردر 3 لو تو او كاري تنخليها على هادشي هذا. داكوغ ان بارتيكولي نقدر نعطي بالنسبه لاكزومبل اخر نضيفو هنايا ملي تكون عندنا اف دو اكس ايكالا راسين ديال اكس على بويسونس 4. دونك شنو ندير هنايا اف بريم دو اكس ايكال racine de x d'ordre 4. Donc, je vais dire u est x, donc on dit x prime sur quoi 4 fois racine x d'ordre 4, mais à la puissance 4 moins 1 c'est 3. Ou la dérivée de x c'est 1, donc on a 1 sur 4 racine de x d'ordre 4, le tout à la puissance 3. Autant qu'on s'alise. كاين عندنا دوطخ ريغل اللي خصنا نكونوا عارفينهم ما تنستعملوش بزاف ولكن خصنا نكونوا عارفين لا ديريف ديال سينوس اكس بريم ديما راه هي الكوسينوس اكس ولا ديريف ديال كوسينوس اكس سينوس اكس مي هنا كتكون واحد الموان دونك لا ديريف ديال كوسينوس راه هي موان سينوس اكس ولا ديريف ديال سينوس هي بلس كوسينوس اكس. هادو نميزو بيناتهم هنا تتكون بليس وهنا تتكون موان. لا ديريفي ديال الكوس هي تعطيني موان الكوس تيتبدل سينوس ولا ديريفي ديال سينوس كتبقى عندنا بلوس سينوس يرجع كوسينوس. ايضا لا ديريفي ديال الطونجونت سنكونو عارفينها هي شناهي راه هي طونجونت اكس او كاري بلس 1 تحفظ هادي او بيان يمكن لينا نقولو حتى واحد على كوس اكس او كاري هادو بجوج مصحاح غير هي اللي تنكتبوها بزاف هي هادي سواء كتبتي هادي ولا هادي راه بجوج صحاح مي هادي تنكتبوها بزاف هادي هي اللي تنخدمو بها. داكوغ بقات واحد القاعده بالنسبه للكومبوزي ديال دو فونكسيون فوالا قليل فاش تنخدمو به في لي زيكزارسيس سواء اللي يكونوا في الدوفوار ولا حتى في ليكزاماناسيون مي خاصكم تكونوا عارفينها اف رونجي لو تو بريم هي شناهي هي اف بريم ولا ممكن نسبق هادي اللي كاينه لداخل جي بريم فوا اف بريم رونجي تحفظ هادي كنمشي لهاد لا فونكسيون اللي كاينه هنايا ادروات كندير لها لا ديريفي فوا اف بريم لا ديريفي ديال هادي رونجي. نعطي اكزومبل كوسينوس باغ اكزومبل ديال 3 اكس بلس 1 هادي بغينا ندير لها لا ديريفي هادي راه كومبوزي ديال دو فونكسيون اف هنايا القوس و جي هنايا راه هي جي اكس كتساوي 3 اكس بلس 1. دونك شنو تنمشي ندير كندير لا ديريفي ديال هادشي فوا كوا
fois la dérivée ديال الكوسينوس. شنو هي لا dérivée ديال الكوسينوس؟ هي موان سينوس. موان سينوس رونجي، يعني رون هاد ليكسبرسيون اللي هي 3x بلس 1. لا dérivée ديال هادي شنو هي 3 لأنو هادي راه 0 و 3 فوا موان سينوس غتولي هي موان 3 سينوس 3x بلس 1. دو فاسون جينيرال هادي راه عندنا قاعدة خاصها هي تحفظ. الكوسينوس ديال ax بلس b اللي تكون عندي لداخل هنايا دايره مكتوب على هاد لا فورم دو فاسون جينيرال. لا ديريفي ديال هادي الله يرضي عليكم عندكم الحق ديريكت تجيو تكتبوا موان تاخذ هاد العدد اللي مضروب في اكس تكتبو والكوسينوس تبدلها سينوس وهادشي اللي كاين هنا داخل تتخليه ax بلس b. دو ميم فاسون الا كانت عندنا سينوس ديال ax غير هو ملي تنشتق سينوس تتكون عندنا بلس دونك كندير بلس دونك ما غندير حتى شي اشاره ديال موان كنشد هاد العدد اللي مضروب في اكس تنكتبو والسينوس تنبدلها كوسينوس ديال هادشي اللي كاين هنا ax بلس. اذا هادشي الله يرضي عليكم يتحفظ داكوغ. كاينه جو كخوا واحد القاعده ربما ما هضرناش عليها هنايا. فوالا ما هضرتش عليها دونك غادي نذكر بها حتى هي مهمه كتعطى حتى هي الله يرضي عليكم. هو ملي تكون عندي شي فونكسيون دايره بحال u على بويسونس n u سي اون فونكسيون n يقدر يكون هنايا خو اننا شفناها بلاتي نتذكر. فوالا نو ما شفناهاش دونك سي با غاف داكوغ. دونك لا ديريفي ديال u على بويسونس n شنو تندير الله يرضي عليكم؟ كنشد هاد n هادي تنكتبها سور لين وكنشد هاد لا فونكسيون كندير لها لا ديريفاسيون n فوا e بريم فوا هاد البويسونس كلها على بويسونس n موان 1 كنشد هاد n تنقص منه واحد. غندير واحد ليكزومبل عندنا f de x ايكال 3x plus 5 le tout à la puissance 3 ولا à la puissance 8. بغيت ندير لا ديريفي هنايا f prime de x 3x plus 5 le tout prime. كنشد هاد 8 تنكتبها سور لين فوا هادشي اللي كاين داخل تندير لا ديريفاسيون 3x plus 5 بريم فوا هاد البويسونس كلها تنشد 8 نقص منها واحد تولي 3x plus 5 على بويسونس 7. شنو هي لا ديريفي ديال هادي؟ لا ديريفي ديال 5 سي 0 لا ديريفي ديال 3x سي 3 غتولي عندنا 8 ملتيبليي بار 3 مضروبه في هادي 8 فوا 3 سي 24 فوا هاد البويسونس غتبقى على هاد الشكل هذا تبقى هكا كوم سا داكوغ. دونك الا لاحظتوا هادشي راه سي ترو فاسيل مي il est important وغادي ينفعنا في ليتيود ديال لا مونوتوني ديال فونكسيون. دونك شيرز élèves هادشي الله يرضي عليكم ضبطوه ديا مزيان لانه مهم بزاف. Voilà donc c'est terminé pour cette séance. Merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.